برمتنا اليوم على الضيعة اللي هونيك على 1700 متر. عم نشوف المطار، هيدا المطار العسكري. ضيعة اسمها رياق. رياق فيها 3 اشياء كتير مهمين: المطار، متحف الجوي تبع الجيش، واكبر محطة لسكة الترين بالبقع. مشوار ببلش. انتظرتوا اني اوقف بفرن منقيش وفرجيكم منقوشة زعتر طيبة مع لبنة وخضرة. اليوم البرمة غير شكل، اليوم البرمة برياق، وبرياق أكتر بكتير من الأفران ومن شعب اللي بعقد ومن الضيعة اللي كتير حلوة. برياق في عنا متحف للطيران الحربي اللبناني اللي كل واحد منكم في يزوره، في المطار الحربي، في أكيد سكة الترين، وكتير اشياء حلوة. رح نبلش البرمة بشي ما بتتخيلوا موجود عنا بلبنان. تعالوا معي. اساميهم غريبه وانا والطيارات ما كثير اصحاب، فشو رايكم نلعب اللعبه؟ ما قلكم شو هن 8 طيارات بيناتهم 6 و2 هليكوبتر. كل واحد منكم بحب الطيارات هو يخبرنا كل وحده شو اسمها. بكون هيك ساعدنا بعضنا. شوفوا هون. ونحن وناطرين لازم تاكلوا الساندويشة الجبنة المحمصة بالجيش. الشباب بعقدوا ضيفونا قهوة، ما فيهم يبينوا على الكاميرا أكيد، بس فعلا أهم وألذ ناس بالعالم هن الجيش. فهيدي الساندويشة اللي ريحتها صوبيا، الجبنة الدايبة، قرش الغير شكل، تسوى كل عشوات الدنيا. بالقعدة الجوية كان في سسبنس، اجت الرخصة ما اجت الرخصة تبعتوها فاكس، بس الشباب بتعقد، اهتمت فينا، شربتنا قهوة وطعمتنا ساندويش جبنة محمص على الصوبيا، وهلا خلصت أول مرحلة. تاني مرحلة رح نكتشف شوي ضيعة على السريع، كتير حلو كتير رواق، الكوخ العتيق عنا تالي، أول عشاء ومنكفي. بونسوار. هاي بلشتوا اكل؟ ناتالي؟ كيفك؟ جاية من بيروت؟ اهلا بعدنا بلا اكل؟ كثير جوعان؟ وقالوا لي عندك رح اكل لقمة كثير طيبة. ان شاء الله اكيد كثير طيب. أنا ناتالي عن جديد. من بعد تحضير اخذ بس ساعة، بس مش مشكل، وصلنا على هيدي الطاولة اللي بتعقد. كلها الوان، روايح كتير حلوة، غنية كتير. هلا كل واحد بيجي لعندكم بتقدموا له هالقد اشياء؟ هلا هو اوقات انه حسب ما واحد يطلب، يعني في عالم بتفضل يمكن الاكل التبريك اللبناني بس، فما عندنا مشكل كمان بنحضرهم. كوخ العتيق كنت عم تخبريني هو بيت عملوه الفرنساوية من كثير زمان، بعده مثل ما هو. بعده مثل ما هو بيت العائلة، اهلك وانت معهم. بنبلش بالخبز. يلا. ما حكينا عن الياس، لازم نتعرف عليه بكره. عنده واينري برياق، والتقينا كلنا سوا، ضيعة نتعشى سوا، وبكره دورك بكره. شو هالعشاء بعقد؟ ناس بتعقد، البيت عظيم، والاكل نفس مش معقول. باي. في اكل طيب. anyway هيدي رياق. رياق هي ضيعة كتير قديمة، فيها ناس بعقدوا، فيها اكل، فيها مطعم. ليلة بنقضيها هون، وبكره على بكره بنرجع بنبلش. فهلا الحقوني رح نروح على محل اسمه الحوش. الحوش سوربريز. ليتس جو. اوكي، لكن وصلنا على محل اسمه الحوش بمنطقة اسمها حوش الغنم، فرح نفوت نسهر هون. وبكره على بكره صور الدرون، رح تشوفوا مناظر كتير حلوة. هي تاني مرة بجي لهون. يلا.
هو نهار ما كتير طويل بس نهار كتير حلو، كان الاكل طيب، كانت الاكتشافات عظيمه، والنومه هلا بهالرواق بتاخد العقل. رح فوت نام ونلتقى بكره على بكره. جود نايت. Good morning, Lebanon. حرارة تقريبا شي 7، برد شوي بس اكيد في شفاج، وعي على رواق، على صوت الديك، على صوت الحيوانات، سان رايز ورا الجبال، وهلا تدفاية على النار، 7 الصبح، مشوار نهار طويل ببلش اكيد بلقمة لبنة وقوارمة وبيض من الضيعة، ومتجه على ريق. هاي نسرين، مرحبا ست حليمة. اليوم شو رح نعمل؟ اليوم عندنا اول شيء ورمه ملك الشتاء، عندنا ورمه خروف يعني. عم بنتبه انه القوارمة غير القوارمة اللي انا بعرفها، بتجي لحمة مفرومة، لحمة شقف كبيرة. هون بالضيعه لانه بنستبدلها بالطبخ عن اللحمه الموزات او اللي بتعرفوها انتم الشقف، فبنطبخ كل شيء فيها، عشان هيك المفروض تكون شوي كبيره بنحس انه عم ناكل لحمه بالشتاء. هيدا الشيء اللي عم نشوفه اللي عم بيغلي مش مي، دهن. لا دهن. هي انا بسليها، بحط الدهنات لحال وبنشف ميه اللحمه من الدم والمي وببلش ساعتها طبقهم. جبنة، 3 انواع جبنة، جبنة خضراء، كشك، فول، خضرة، من الخيارة، لبنة اكيد. بعتقد الكل بيعرف قديش بحب البيض بقوارمة، فالبيض بقوارمة القوارمة اللي معمولة بالسمنة. في سمنة بعد ليفل اعلى يلي هي اسمها الجماش، يلي هي السمنة الحمراء مثل الزبدة بس على اللبناني. عنده فيري نايس. من شوي دقنا هيدي اللي هي الشحمة سموها بدكم يا الجماش، يلي فيها شوية ملح، بعملوا فيها بيض. بعطيكم احساس كأنه واحد حاطط سلطة بطر، ولا اطيب من هيك. يعني مش عم بلاقي الكلمات يلي بتفسر قديش فرق طعمة البيض بين البيض اللي بتعملوه بزبدة بالبيت والبيض يلي معمول مع قوارمة من الضيعة واللي المضبوطة، واكيد البيت الاورجانيك اللي مش قاطع على 20 سوبر ماركت. يا هيك تربية يا بلا. هيدا هو لبنان. فيصل شو ما خبر، بعتقد الصور اللي صورناهم اخر يومين بيفرجوا هون شو. هي تاني مرة بجي، أول مرة كان اكتشاف بعقد، اليوم بعد أحلى وأحلى. بعتقد فيها الناس تقول بنجي بنقضي وقت مع بيت صعب. مزبوط. الهدف هي بيسكلي انه الواحد يحس حاله بالبيت، مشان هيك اسمه بيت ضيافة وما اسمه اوتيل. لو بدي انا غنش حالي ما بقدر اغنش حالي هالقد. كثير مبسوط، ميرسي على كل شيء، ميرسي على الاستضافة. غير انه كانت نومة كثير حلوة، قليل ما اكل اكل هالقد طيب. تشيرز. ثانك يو. في احلى من هيك؟ يلا مشوارنا بكفي. اطيب من خبز التنور ما في.
اول وقفه منقوشه وخبز على التنور، حطب الخبز بتنحط على الطرف، بنطر الناطره الضيعه اللي بعد فيها تنور، وان شاء الله هذا عادي ما بتموت. تعالوا فرجيكم. احلى من هيك ما في. اسمعوا القرشه، الكسره، الهواء اللي جوا بين الخبزه والخبزه. جاينت برشانه مثل خبز التنور ما فيه. ان شاء الله يصير في منه ببيروت. واو، مع لبنه وزيت زيتون. اوف. صباحو تمام. فرن ابن عمي. فينا نعتبر تاني وقفه بريق. منقوشه زعتر اكيد. مع لبنه وخضره غير شكل. لبن وخضره وزعتر وجبنه والبدكم اياه. ليش اسمه فرق ابن عمي؟ لانه كلهم هون ولاد عمو. كل العالم ولاد عمي. كلهم ولاد عمو. انه قال لك الاونيونز ابن عمك. كمان ابن عمي. اهلا وسهلا فيك. حب اللهجه هون كثير. دلوس ابن عمي بس شو اسمك؟ شادي يا ابن عمي شادي. اوكي ابن عمي شادي. يعني الشيخ ابن عمي بتقول لي شو اسمه كيف بتقول ابن عمي؟ شو عرفني؟ انت بتعرف اسمي وانا لا. طيب اعرفكم على ابن عمي شادي. شادي قد صار له هون؟ 4 سنين. 4 سنين. فرن ابن عمي برياق. هذا المشروع الوطني. طيب كشك لحمه جبنه بندوره سجق جبنه شغل. بلش بالزعتر محمص على الاطراف. مشروع فرق من عمي بريق لقمته طيبه، هو مهضوم، بيعملكم هذا الشيء قدامه بيت حلو، بتروحوا تتصوروا قدامه بيطلع على بالكم ترجعوا عن جديد. جيت على الرياق وفكرت حالي جاي اعمل مشوار مثله مثل غيره، هي ضيعه من ال 1500 ضيعه لبنانيه، بس كنتوا عارفين انه الرياق هي منطقه منا مثل غيرها، الرياق هي ضيعه مزبوط بين زحله والبقاع، بس الرياق صار لها اكثر من 400 سنه. الرياق فيها محطة لسكة الترين، وحدة من أكبر محطات سكة الترين بالشرق الأوسط، يلي كانت توصل تركيا، سوريا وفلسطين ولبنان بمنطقة وحدة، وكان في معمل للطيران وكان في معمل للترينات. انتوا بتعرفوا انه الرياق فيها سوق قديم، انتوا بتعرفوا انه فيها متحف للجيش، الرياق منطقة كتير مهمة، غير شعبها، غير أكلاتها، ضيعة لازم تجوا تزوروها، تعالوا تشوفوا الرياق، خليني جرب فرجيكم منها قد ما بقدر. مشوار الرياق بكفي. استاذ اسعد النمرود، اخر شوفير لترين بلبنان. مرحبا. اهلا وسهلا. استاذ اسعد كيفك؟ اهلين. قالوا لي حضرتك اخر شوفير لترين بلبنان؟ اي نعم. من اي سنه لاي سنه؟ من سنة 46 لسنة 93. 93 اخر مره. ايه. وكنت تسوق ترين من بيروت او هون؟ بيروت ودرعا وحلب وتركيا شو بدي لك والشرق الاوسط كله كنت اسوق. بدي اقعد انا وياك وتخبرني كل اخبارك. اهلين. اهلا وسهلا. اخر مره سالت اخر مره 89 وقفت الترينات لما الحريري بلش بالطرقان. يعني وقت الحرب كانت ماشيه وقت الحرب ماشي هيك، كنت اعمل ترينات من بيروت لجبيل. كنت روح على طرابلس لما سكر طريق طرابلس، سكر جسر ومدفون، ما عادش رحت على طرابلس، صرت روح على جبيل اعمل ترينات ركاب من بيروت لجبيل من جميع وهب ودب. كان ما تعرف وقت كان الحرب ال 75 وكذا وشيء. طيب خبرنا عن الترينات اللبنانيه. ايه كانت توصل اكثر شيء لوين؟ صار بتقول تركيا وين؟ لعتر كوشك. كان الترام بتسوقه من هون بتطلع فيه لفوق. لعتر كوشك تسلم كم نهار؟ تسلم شو تستلم، وضل معنا وقت كتير. بدك هلا بدك تطلع من حلب لعتر كوشك، بدك تسلم الفواضي
وتجيب ترين المليان، كنا نجيب ترين طوله مثلان وعلى النهر 400 550 طن بالترين. يلي بتروح فيه بتتركه بتجي بغيره. ايه اعطيهم اياه تبادل انا وياهم التراك ياخذوا ويعطونا كله ترينات لبنانيه او بتعطيهم ترين لبناني بتاخذ لا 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 المكنه زيتها ان بنعطيه الفوات الفراكين بس. اوكي المكنه من قدام هو زيت. المكنه بتضل معنا، المكنه كله ولا الا لعنه. كل الترينات كنتوا تشتغلون على النار وعلى البخار؟ على البخار، كلهم على البخار، على فيول كنا. هلا بتشوف المكنه. يلا فرجينا صور، حمستني. فوت انا وياك؟ رح فرجيك اياه. يلا خليك بس انا ناطرك. مبسوط ها؟ روعه. يلا. ست الحديد عملت استاذ، عملت قاضي، عملت حاكم، عملت رئيس جمهوريه، شو بدي اقول لك؟ انا الحمد لله بعدني قوي يعني انت هلا شو متاكد اني انا هلا بعركبتي على البسكليت. ابن قديش؟ ابن 91 سنه انا هلا. خليك بصحتك. طلعوا لعنده على ريق، طلعوا عند استاذ اسعد زوروه، خليه يخبركم كل اخبار سكك الحديديه القديمه وبتسلوه شوي، مش هيك؟ معلوم. يا اهلا وسهلا. اخبار لبنان من ريق، مشواري بكفي. انا بشكرك على وقتك. الله يخليكم، اهلا وسهلا. ريق أكثر من 300-400 سنة، ريق قصص أسعد اللي ببكوا، ريق سكة الترين، ريق تاريخ، وريق سينما يلي كان اسمها سينما بيبلس. شو فيكم تعملوا اليوم؟ تطلعوا على ريق، تبرموا كل هالمحلات وكلنا سوا ايد بايد نجرب نضغط على كل العالم ترجع ريق. ما عم بيطلعوا كلمات قد ما تأثرت باللي قال لي اياه اسعد، وان شاء الله شي نهار ولادي بيطلعوا بترين وبيقولوا هذا ترين لبناني. يس ميرسي عن جد، ميرسي على النهار، ميرسي على البرمه، ميرسي على اللي عم بتعلموا وعم بكتشفوا عن هيدي المنطقه يلي عن جديد مش اخذه حقها وفيها اشياء بتعقد. عم نشوف اللوجو تبع الفيشيين بالحرب العالميه الثانيه. طيب نحن هلا فتنا على وحده من اقدم مدارس بالمنطقه واكبرها انبنت سنه 1914 تقريبا. عم نحكي كم متر ارض هون؟ عم تحكي تقريبا شي 160 دنم ارض، 160 موصوله بالمطار. موصوله بالمطار. فيها تقريبا 24 مبنى بهذا الحجم الضخم. فيها اول سينما بلبنان ركبت هلا بنفرجيكم عليها، كانت موجوده هون. نحن واقفين هون عم نشوف 3 مباني، هي بعد في اكثر ايه بعد في كذا مبنى. فيها ملعب فوتبول اولمبياد، في عندك بيسين اولمبياد، فيها كذا ملعب وهوديك الباقي ما تبقى. هي كانت اساسا قاعده عسكريه. هيدي سكة الترين كان عم يخبرنا عنها عم اسعد. هون محل ما كانوا يعمروا ترينات، محل ما كانوا يفرضوا ترينات، محل ما صار في تحدي ب 43 تينعمل طيارة. رح جرب نبرم نشوف قديش بنقدر نفرجيكم. بيشتغل من قلبه هون وحده. البراميل بيقعد نبيد فيها 24 شهر، سنتين، مش 6 اشهر على السريع او سنه ماكسيموم عند الغير. بينقي اذا بيكون بالخشب او بيكون بالستينلس. بهالاوضه الصغيره بيشتغل وحده بينقي العنبات يلي هو بيعتقد انه منيح لنبيد، بيخلط مزبوط،
بيضغط على الايد تيظهر اقل شغله واهم شغله من العنب. فشاتو ريق هي بوتيك، فينا نسميها بوتيك واينري، ما بتعمل 10,000 قنينه بكل الوحده، بتعملهم على كم قنينه كلهم سوا طبعا بالسنه؟ يعني صرنا 4 سنين بنصنع، عاملين 12,000 قنينه. خلصنا نبيد رح نروح ندوق العرق. خبرني قبل ما ندوق العرق، ليش قلت لي العرق تبعك غالي؟ هالقنينه قديش حقها؟ نص لتر؟ هيدي نص لتر حقها $20. $20 ليش؟ انا ربحان 3000 ليره فيها. ماني ربحان شيء، لا لانه عم نعطي سبيرتو، عم نعطي سبيرتو الثاني، عم نعطي سبيرتو الثالث بعد ما يكون صار عرق. خلينا ندوق. حتى الكركه جديده؟ الكركه جديده اكيد. ما راح نحط ثلجة، نضلنا محافظين على الحرارة الموجودة، نقدر ناخذ الأرومات الموجودة على حرارة واطية. كيف؟ كريمي مثل الحليب. مثل الحليب لأنه دسم كتير. درجة في اشي حلو برياق انه نسيت انه لازم اكل. ما عم بعرف كيف بدي اخبركم اياها، رياق منطقة بدها 10 حلقات ما بتخلص، يمكن قد ما نزلت على صيدا 6 مرات، رياق بتستاهل ينمج عليها 6 مرات مثل صيدا او مثل طرابلس، اشياء ولا احلى من هيك. بس صار وقت الغداء، كل العالم بتقول تيجوا على رياق لازم تيجوا عند ريمو، وقفة عند ريمو يلي هو المحل الاساسي، المطعم الاساسي بوجه سكة الترين. اول غداء عجقه مع فول المحل، تما نزعج الناس قررنا نقعد برا، بعده طقس كثير حلو مع منظر على سكك الحديديه، والغدا يبلش. ممنوع واحد يطلع ريق وما يقطع عند ريمو، والناس بتيجي من وين ما كان عند ريمو. ميرسي الياس على هالنهار، ميرسي على الاستقبال، ميرسي على البرمه. ريمون رفيق الطفوله، هو كمان يلي عرفنا على الياس، فقضينا نهار سوا من امبارح، وبتخلص بلقمه كثير طيبه عند ريمو، اكيد مع بدايه الياس. صحتين. يلا ما بتنعمل ابدا رياق بنهار واحد ابدا، كبيره كثير، عجقه كثير، وصاري بلشت تشتي، ما قدرت فرجيكم الضايعه مزبوط مثل ما هي. اخر وقفه هي ثاني مطعم اللي اسمه جوليا، وما راح ارجع عيد انه وعدتكم ارجع لهون. ثاني غدا اليوم فينا نسميه نهار القوارما العالمي. اكلنا قوارما من الساعه 5 على بكره لهلا، بس اخر شيء خلصنا باكل هيلثي، فيري هيلثي فود، ما بتنتظروا تلاقوا هيك شيء برياق. جوليا عنده السموك سالمون عظيمه، اللحمه والدجاج. رح خلص غداي على رواق وبرجع بوعدكم للمره ال100 انه رح ارجع لهون. رياق اكثر بكثير من ما هي، منا ضيعه مثل حيالله ضيعه بلبنان، فيها اشياء كثير حلوه مخبيه، ما بعتقد حدا منكم كان بيعرفها. من بعد 4 سنين تصوير، هي أول مرة بحس هالإحساس. طلعت على طرابلس، على صيدا، على بعلبك، على أكثر من 250 ضيعة بلبنان، وكل وحدة إلها قصة. هي أول مرة بفيلم ضيعة، زعلان بس حاسس عبالي أعمل شيء. رياق اللي صار لها أكثر من 300 سنة، رياق اللي فيها واحد من أكبر مطارات العسكرية بالمنطقة، رياق يلي فيها أكبر محطة ترين بالمنطقة، رياق فيها سوق قديم كان فيها 80 مطعم، فيها شعب عايز يشتغل، فيها مناطق ممنوع حدا يصورها، ممنوع حدا يفوت عليها، رياق فيها سحبات كتير طويلة مضواية، في شغل. ونحن قاعدين عم نتفرج وعم نطلع انه رياق هي ضايعة مثلها مثل غيرها. رياق أكتر من الملحمة وأكتر من منقوشة الزعتر وأكتر من المحلات والمطاعم. رياق منطقة تاريخية أثرية، رياق منطقة فيها تعرفنا عن لبنان يلي جدودنا حكيونا عنه وشو عم نعمل لهذا الموضوع. نهار كتير حلو،
بلش امبارح بعد الظهر، خلص اليوم على الساعة 4 بعد الظهر، بس راجع على رياق، راجع مرتين 3 و4، تجرب كل المحلات مسكرة نفتحها، كل السينمايات اللي ما قدرنا نفوت عليها، كل المدارس وكل المحلات يلي فيها هالتران كتير حلو اللي بعد في منه 5 بالعالم، نفتح ونكسر القفولة تا انتو تفوتوا لانه حقكم، لانه هولي لإلي ولإلكن لإلنا كلبنانية. لبنان بيضل احلى بلد بالعالم، فينا تنفرجي للدنيا كلها سوا ونجي نزور، وهالضيعة اللي اسمها رياق مثلها مثل غيرها ندعمها تنضلنا عايشين فيها. مشوار رياق بيخلص هلا، بوعدكم انه راجع، ان شاء الله تكونوا قدرت فرجيتكم قد ما بقدر. من هون تخلص حلقتنا وان شاء الله تكونوا انبسطتوا. من رياق لبنان للعالم، احلى بلد بالعالم، شو ما كان بضل اسمه لبنان.